سلام سلام، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه وعافيه. راح نشارك معكم اليوم العجه التونسية، plat بزاف بنين وسهل ويجي بزاف زاكي، لانه المرقاز على بالكم كي يكون وحده قد ما تاكلي منه ما تشبعيش، mais هكذا يجيك زاكي. المقادير كما راكم تشاهدوا واضحة وسهلة وبسيطة. فلفل حلو مقطع بهذا الشكل، فلفل حار اذا كنتي من النوع اللي يحب الماكلة حارة، طوماط كيف كيف مقطعه هكذا، tomate concentrée، ملح، توابل، عكري وثوم. وإلا كنتي من النوع قلت لك اللي يحب الحار، de préférence زيدي لها الهريسه ولا فلفل دريس. المرقاز على بالكم ما يجيش زاكي، بهذه الطريقة راح تزكيه مليح ويكفي افراد العائلة تاعك. تزيدي معاه une soupe ولا les frites ولا salade. بعد ما يتقلى bien sûr هادوك ليدام كامل راح تنحيه، تخلي une toute petite quantité حوالي مغرف ولا زوج مغارف، تحطي عليها الثوم اللي تكوني قطعتيه يعني concassé ماشي مرحي، هكذا يعطي le goût تاعو خير. يتقلى شوية وتزيدي عليه باقي المقادير. هكذا نكون وصلت معكم لنهاية الوصفة، ان شاء الله تعجبكم وتجربوها، بزاف بنينه وسهلة وخفيفة وكما قلت لكم زاكية بزاف. اللي شاهد قناتي لاول مرة الى عجبته الوصفة يشترك في القناة، والمتتبعين ومتتبعاتي ما ينساوش اللايك والتعليق. دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.